الفرد الصمد. يا صديق المقال يا ذا المقام العالي، يا من حابه ربي في طيب الأفعال. صلى الله على ابن عبد الله محمد رسول الله. صلى الله على ابن عبد الله محمد رسول الله. صلى الله على ابن عبد الله محمد رسول الله. هذا محمد طه الممجد، هذا حبيبي سر المجيب، عليه صلي يا متجلي. الله الله يا رسول الله، الله الله يا رسول الله، يا أيها المختار من خير الورى. صلى الله عليك يا ابن عبد الله محمد رسول الله. صلى الله عليك يا ابن عبد الله محمد رسول الله. يا نور العين يا طه سيدي، يا نور العين يا طه